أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. إنا أرسلنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. إنا أرسلنا بالحق بشيرا ونذيرا. إنا أرسلناك بالحق بشيرا. कैसा अब आपकी आवाज कट गई? अब बेटा अब आवाज आ रही है? जी अब आ गई। إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. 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 ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. ولا ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. ولا ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع مل ملتهم. حتى تتبع ملتهم. حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى. قل إن هدى الله هدى الهدى. قل إن هدى الله هو الهدى. قل إن هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ولئن اتبعت ولئن اتبعت ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ولئن و- ولئن اتبعت ولئن اتبعت ولئن اتبعت ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم दोबारा पढ़िए ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير ما لك من الله من ولي ولا نصير दोबारा शुरू से पढ़ते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا إنا أرسلنا بالحق بشيرا ونذيرا إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى قل إن هدى الله هدى الهدى قل إن هدى الله هو الهدى جه قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ولئن اتبعت
أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم. ما لك من الله من ولي ولا نصير. ما لك من الله من ولي ولا نصير. نصير ربريك. نصير. را क्यों बारीक है इधर? जी, नसीर में रा क्यों बारीक पड़ी जा रही है? क्योंकि रा से पहले साकिन है, क्या साकिन है? या साकिन है, इसलिए रा को बारीक पड़ रहा है। ठीक है बेटा,